اليوم البنات غنوجدوا هاد المورقه الفرديه. من بعد ما الانسان تيفطر تيبغي ياخذ كويس القهوه، وهادو مناسبين وانا عارفه كل شيء مبلي بالقهوه. يلا ومعايا عندنا هنايا frutta di bosco، fruits asiatiques، المهم lamponi، المهم الاشكال ديالهم كاملين. وعندي هنا حبوب الشيا، وعندي العجين المورق، وعندي هنايا واحد الكاسرونه. في الكاسرونه غندير هذاك les fruits ديال bosco، ما عرفتش صراحة بالعربيه، ديما تيمشوا ليا الكلمات ديالهم. صافي غنخليهم هنايا فوق النار، ما ندير لا ما لا والو، هما الروس تيطلقوا ديك المياه ديالهم. غنخليهم تقريبا واحد 10 دقائق صافي، وغنزيد عليهم هذوك حبوب الشيا الحمرين، كاينين الحمرين والكحلين بحال بحال. نخليهم حيت غيطلقوا لينا ديك الجيلاتين ديالهم هي باش غيتجمع. شوفوا هاد المربى كي تيجي غزال رائع وفيه حبوب الشيا اللي هي صحيه. كذلك غناخذوا العجين المورق غنوزعو فوق هاد ال moule. انا هاد المولات غنديرهم فرديين، بغيتو نتوما اشكال اي شكل ديروا ممكن. المهم انا عجبني هكا، الانسان تياخذ كل واحد ديالو وصافي، حسن ما قطع ولا على اي. صافي تنشدو تنقطعهم هكا كروات عشوائيين صافي، وتنبدا نديمولي في هذاك ال moule. والحلاوه ديالهم في هاد العشوائية ديالهم، هاد العشوائية تتبان انهم راهم غير ديال الدار ماشي مشريين. voilà من بعد ما كملتهم غنجيب واحد fourchette وغنتكم. اصلا راكم عارفين العجين المورق راه تيتنفخ. وصافي غنجيب دابا وغنبدا نعمر فيهم بهداك المربى اللي وجدنا اللي كله منافع صحية راكم شفتوا. وكذلك ما درتش فيه السكر، حيت علاش غنديكوري في الاخير بالسكر الثقيل. voilà كيف لاحظتوا البنات انا تندير فيهم غير معلقه، لان ملي غيتنفخ هذاك العجين المورق لا عمرتوهم غيفيض ليكم العمارة. معلقه كبيرة كيف تلاحظوا راه ماشي صغيرة. voilà هذه هي النتيجة ديالهم. صافي دابا غندخلهم للفران على 180 درجه من التحت ومن الفوق، تيوجدوا 10 دقائق. voilà هذه هي النتيجة النهائية ديالهم. كيف قلت لكم حلاوتهم في العشوائية ديالهم. صافي غنجيب السكر الثقيل وغنبدا نرشو عليهم هكا من الفوق ك décoration، ماشي اللي ما بغاش يدير البودره ديال الكاكاو ممكن. voilà صافي دابا غنجيب واحد ال moule فاش غنحطهم، واحد ال plat عفوا ماشي moule، ما تدوش عليا راكم عارفين الصيام. المهم نحطهم هكا. voilà في الاخير غنديكوريهم اشنو درنا فيهم. المهم انا غنقطع معكم واحد ال pezzetto، واحد الوحدة ها هي. للاسف ما نقدش ناكلها لان باقي ما مأذنش. المهم ها هي. وهادو كيف قلت لكم غنديكوري بهم، زعما راه حنا تا هما مدخلينهم، زعما كاين على الفواكه. وانا البنات نختم الفيديو ديالي ونقول لكم بالصحة والراحة وعواشركم مبروكه، والى المرة الجاية ان شاء الله. bye bye.